Ben, alors, اش قال لي هنا؟ قال لي باش نزيد die Fourier transformiert und den Amplitudengang der folgenden Funktion. Donc attends une fonction f de t. Oups. Je suis oublié. Ok. F de t égale à exponentielle de moins t fois 2,5 sinus 4t. ستيلو ماشي يوال مفايق. باهي سي بون واضحه الفونكسيون. باهي اش قال لي هو يحب على اف دو اوميغا ويحب على الامبليتود نتاعها. امبليتود باهي باش نبداو احنا بالطبيعه بالفوغيه ترانسفورميت هذيك. باهي عندنا قاعده تقول اللي كجنرال هو اش يقول كي يبدا عندك اف دو تي تحب ترد اف دو اوميغا ولا اف دو اف شنو تعمل؟ تعمل انتجرال تاع موال انفيني بلس لانفيني اف دو تي الفونكسيون هذه تضربها في الاكسبوننسيال موان يوت اوميغا تي دو تي داكور وتحسب تحسب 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 تخرج لك باغ اكزومبل هنا تو اف دو اوميغا تولي الانتجرال موال انفيني plus l'infini, tu as 2,5 sinus 4t fois exponentielle moins t fois exponentielle moins iot oméga t dt. عندي قاعدة تقول exponentielle de a fois exponentielle de b égale à exponentielle de a plus b أبا من داخل. هذاك شنو باش نعمل هنا أنا بالضبط. Donc moins l'infini plus l'infini l'intégrale و 2,5 نجم نخرجها لبرا داكوغ خاطرها كونستانت. هنا سينوس 4 تي وهنا اكسبوننسيال دو موان يوت دو تي ونزيد هنا موان تي داكوغ. باهي وهنا عندي دي تي ونمشي انا نكمل معناها غادي حسابات. هذا كل شيء مش صعيب ولا نحب نكملوا هذه. باهي نكملوا هذه. اما حابين نقول نكمل نعطيك في ميثود اخرى هذاك علاش باش نعملوا مزوز نعملوا مزوز رحيت تبديش تتقشف عليا ما تقشفش. باهي توا عندنا 2,5 اكسبوننسيال انتجرال موان انفيني بلس لانفيني نتاع سينوس دو 4 تي عندي فيها كل شيء وانا الاكسبوننسيال نتاعي شوف لهنا عندي تي لهنا وتي لهنا باش نحط تي اون فاكتور بور لو مومون كل شيء واضح ولا؟ باهي دونك باش تجيني نحط الموان لبرا ونحط موان تي لبرا باغ اكزومبل وبتجيني هنا شي يبقى لي منها يوت اوميغا بلس 1 دي تي. واضحه ولا مش واضحه؟ واضح. باهي توا كي نجي نشوف الفونكسيون تاعي خلينا نشوف كيفاش نجم نحل هذايا اكسبوننسيال. باهي ديجا في الاكزرسيس قال لك لازم تي ميت تي غروس نول دونك مش موال انفيني باش نحطوها من الصفر معناها. باهي هذيك واضحه. باهي وهنا يظل عندك قاعده واضحه معناها في تلقاها نورمالمون في الكتاب نتاعك. كي يبدا عندك انتجرال نتاع سينوس واكسبوننسيال كيما هكا يخرج لك حاضر فهمت اللي هو هكا باش يخرج لك. نشوف الكوريجي قاعد sur moins 1 plus iot oméga اللي هي هذه au carré plus شنو هي plus 4 au carré 4 اللي جايبها 4 هي نتاع 4 هذه plus 4 au carré. تفهم قاعدة؟ باهي وتحل قوس اكسبوننسيال نتاع هذا نورمالمون دونك هنا موان 1 بلس يوت اوميغا دو تي. باهي بعد فوا موان
1 plus j oméga t sinus sinus 4t. هذا راه مش تجي تخمم فيه، هذا معناتها قاعد تنقل انت 4 كوسينوس 4t. اوكي وتوا باش تكون entre 0 et l'infini les bornes هذوما داكوغ هكا. وتعوض مرة في الانفيني مرة تعوض في الزيرو وشوف اش تعطيك. لازم نعوضو في الانفيني. نعوضو في الانفيني. هذايا باش نحط هنا الانفيني دونك هذايا باش يجيك زيرو. البارتي هذايا باش يجيك زيرو وباش نحط الانفيني بالرونجي. هذايا باش تجيك هنا زيرو دونك باش تجيك 2,5 sur 16. يا اخي اش تحكي؟ شنو انا ولي تعوض فيه انت قاعد. الاوميغا. علاش اوميغا ما يتي؟ وي لوجيك باردون لوجيك. باهي وين تي دوك اوكي. باهي عندي الفونكسيون اكسبونونسيال نتاعي هي هاك معناها في الموا لانفيني ليميت تاع الاكسبونونسيال ليميت اكسبونونسيال نتاع موا لانفيني اكس دو اكس هي زيرو وليميت تاع الاكسبونونسيال دو اكس في الانفيني هي لانفيني داكوغ. وفي اكسبونونسيال دو زيرو exponentielle de 0 égale 1. donc باش تعقلهم. دونك في الكا هذا يغزر هذايا موان وهذايا في الانفيني دونك موان لانفيني هي زيرو هذه ولا دونك هذا كله زيرو. تبقى لي هذايا موان 4 كوس موان 4 كوس سامحني لحظة عندي حاجة عفسة هنا نقلتش بالباهي. هذايا هذه مرة مع هذه ومرة مع هذه دونك هنا نزيد نسكر هنا فهمت. دونك صفر على الكل معناها صفر على هي صفر فوا هذه صفر مع إلا صفر فوا هذه فهمت. دونك في الكال الأول ذا صفر. اوكي طيب شوف مع الصفر شو مش تعطيني يعني نحط بيان سور موان ونشوف دونك 2,5 sur شنو نكتب هي انا sur موان. لا عندك ديجا حطيتها لموان. لا هذايا موان وهذايا بلوس. هذايا نتاع هذه حطيت موان نتاع هذه انا تو هذه. اما هذايا نتاع هذه الا هذه موان 1 plus j oméga au carré plus 16 وتوا باش نحط زيرو لهنا دونك زيرو على الكل دونك 1 اوكي. اور هنا عندي زيرو عندي تي يا ربي دونك ذا يزيد زيرو خاطر موان 1 بلوس يوت اوميغا فوا زيرو فوا سين دو زيرو الكل تعطيني زيرو هذه خاطر زيرو هذا ولا فهمت. حاجة فوا زيرو فوا حاجة تعطيني زيرو. وهنا كوس دو زيرو هو 1 و 1 فوا موان 4 هي موان 4 اوكي. فوالا دونك هذيك موان دونك عندي موان هذايا موان هذيك فوالا دونك تولي لي 10 sur moins 1 iot oméga carré plus 16. باهي هذيك هكاك باهي كي دبرت هذيك تحب تحسب لامبليتود شو يقول لك ما قلنا احنا هذه اف دو اوميغا ولا باهي ولا احنا لامبليتود نحسبوها هكا نعملو فالور ابسولو نتاع اف اوميغا نقسمو البارتي ايماجينير وحده والبارتي ريال وحده فهمت. هنا تحط بارتي ايماجينير وحدها دونك بارتي ريال هنا بلوس يوت بارتي ايماجينير ومن بعد
دبرنا غيال ودبرنا ايماجينير. شنو باش نعملو؟ باش نعملو غاسين دو ار الغيال او كاري بلس ليماجينير او كاري. باهي. باهي. دونك شكون هنا الغيال وشكون ايماجينير؟ هذا لازم السؤال اللي لازم نطرحوه توا. دونك هذا نجيبو نحطو على جنب ونخرجو من هذه الغيال ليماجينير. باهي. بور سولا لازم نحلو هذه. دونك هذايا 10. بون يظل لي هو هنا عنده سيني موان زايد علينا ولا ناقص علينا ولا فرز هكا. ما قلناش كيف سيني موان هو ذي من ناحية عنده، هذايا من ناحية. بلاش يدخلها للداخل. نجمو غلط جو سي با. تفسخت انا قبل. باهي. اما فهمت اللي سيتاب كيفاش تحسبو كهو لا؟ هكا دونك باش نطبع كيف وانا ونحسبو بعضنا. باهي. دونك 10 من الفوق هذيك وتوا باش نحلو هذه 1 au carré هي 1 au carré plus 2 يوت اوميغا موان اوميغا كاري على خاطر ذي au carré. دونك يوت au carré هي موان 1 فا اوميغا au carré هي اوميغا au carré. واضحة؟ plus 16 égale 10 sur moins oméga carré plus 17 وهنا plus 2 يوت اوميغا. معايا؟ باهي. شنو باش نعملو توك؟ نحبو ندبرو الغيال وحده ولا الايماجينير وحده. باش نجيو هذه ونضربو في الكونجوغي نتاعها. باغ اكزومبل شنو الحين الفكره نتاعنا؟ عندنا واحد باغ اكزومبل سور 2 بلس يوت. باش نحطو نعمل هكا 1 سور 2 بلس يوت ونضرب في الكونجوغي نتاعها. دونك 2 موان يوت sur 2 moins يوت. هذايا دون لو بوت باش نخرج الفورمه هذايا. نحب اليوت تخرج من الفوق. فهمت؟ باهي. دونك بور سولا هذايا الغيال وحده وهذايا ايماجينير وحده. دونك كونجوغي نتاع هذايا. دونك شنو تجيني 10 فوا موان اوميغا كاري بلس 17 موان 2 يوت اوميغا. والautre ده كيف moins oméga carré plus 17 plus 2 يوت oméga. je peux stylo نفسر هذي fois moins oméga carré plus 17 moins 2 يوت oméga. d'accord. Ben, donc le fouqani c'est très simple, je choisis constante. Il y a moins 10 oméga carré plus 170 moins 20 يوت oméga. D'accord, sur. Attends, j'ai pas l'énergie, désolé. بلا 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 حسابات هذي ما نحبش نحسب هذي كل. دونك مرة هذي في هذي وبعد هذي في هذي وبعد هذي في هذي وبعد جي لحظة بعد هذي في هذي بعد هذي في هذي هذي في هذي وهذي في هذي. باهي شو عمل؟ وصل هو الكام تاعو هنا ما حدش الايماجينير وحده والغيال وحده. باغ كونط شو عمل؟ حتى ذيك وكاري وذيك راسين وكاري. حتى لامبليتود مش يعملها باش يجي نهار ويعملها بالسيف عليه. بون هو اسهل يظل. هو اسهل عمل مني. باش عملها؟ جي لهنا قال لي باش نعمل هذايا 10 وكاري متاعها معناها سامحني هذايا 10 وكاري واللو تاني دبخي القاعدة هذه هنا ما عنديش ايماجينير دونك تبقى كاين الغيال لوحده وهذايا 1 بلس يوت اوميغا au carré plus 16. شوين وصلت انا وين كتبت هذه نورمالمون
رجعت كتبت هذيك اللحظة. اكتب 1 بلس يد اوميجا لو تو au carré Moins au carré. Ah. Moins oméga carré plus 17 plus 2 iot. Oh. Iot oméga. Donc هذايا نفس الحكاية لهنا. هذايا او كاري وحده. Moins oméga au carré plus 17. الكل au carré. والغيال وحده. l'imaginaire وحده اللي هي 2 oméga plus 2 oméga au carré. معايا؟ هكا هاو تحسب هذي. هي 10 واللوطانية هذيا اوميغا بويسانس 4 تبقى الغاسين بالطبيعة بلوس ولا موان تو هنا تولي موان 2 34 موان 34 اوميغا كاري بلوس 17 au carré اللي هي 170 و170 340 340 تنحي منها 14 326 وتنحي منها 17 309 أو 309 هنا. بون هو حتى 289 من نسيبو هذيك 17 كاري ولا حسابها في الاخر هو كيك نقص 289 في الاخر بلوس 4 اوميغا بيسانس 4 داكور وطنبش في بعضهم معناها طنبشوا في بعضهم وفات الحكايه سي بون ما تنسوش خلي ماركيه وتوصل الحكايه انت طنبش في بعضهم هذا نحكي لك par exemple هذايا اوميغا بيسانس 4 وهذايا بيسانس 4 حطهم مع بعضهم فهمتكم كهو توفى دونك كهو كها ما مستوي الاكزرسيس ما مستوي